بغطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون السمع. أفحسب الذين كفروا يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه حبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. ولو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. صدق الله المولانا العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى حضرة النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وآله وأصحابه الكرام وإلى أرواح بين أمهاتنا وإلى حضرة أستاذنا وأستاذنا والصديقيون. الفاتحة. السلام عليكم. وعليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فدانا سائر الأمم بزيارة بيت الحرام وبالقول لبيك هو لبيك وخصص من أشهر ذي الحجة حرم بالقول لبيك له لبيك. وسبحان الذي أمر عند رؤية الحرام بقوله لبيك اللهم لبيك. وسبحان الذي أمر عند رؤية الحرام بقوله لبيك اللهم لبيك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونذير له الوسيلة
الذي أمرنا عند التراحي بالقول لبيك اللهم لبيك ونشهد أن سيدنا وسندنا مولانا محمد عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تعالى رحمة للعالمين الذي قال عند الإحرام لبيك اللهم لبيك صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه أزواجه ذريته الكرام أتباعه وخلفاء الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في أهله خصوصا منهم الأئمة خلفاء رسول الله الأتقياء أمرائه المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي القدر الجليل ولباقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله تعالى وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله سبحانه وتعالى في كتاب المنزل بالمرسل وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. صدق الله تعالى ربنا الكريم. أيها المؤمنون الحاضرون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام. First Jumu'ah after Eid al-Adha, and Shaykh Ismail put for today Hadith Ibn Abbas radiallahu ta'ala anhu قال, and he said, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كأن أنظر إلى يونس على ناقة ختامها ليف عليه جبات من صوف وهو يقول لبيك اللهم لبيك. صدق رسول الله الذي جعل من مسلم حاج القول لبيك اللهم لبيك. MashaAllah. Always like this khutbah. Prophet had a vision of Sayyidina Yunus on a camel. It's a leaf from me. You never see that word, a bridle, a palm fiber, and a wool cloak. Grant us such a vision. It's going to be good for us. Shaykh Nathan used to say, if someone comes to me, his feathers, we pluck them. Trying to keep reads to focus on their servanthood, not on their lordship. The beings created. وَلَقَدْ كَرَمْنَا بَنِي آدَمَ. We were honored to be Allah's deputies, but he didn't like for anyone to say, I am a deputy. Cross the line. Better to say, I am a servant. They asked Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, what's your favorite name of all your names? He said, well, my Lord said to me, Ya Abdi, oh my servant. Voluntary. Servant is voluntary. Slave is by force. Slave, you take that person by force and make them to obey. Anytime they're looking the chance to turn the tables on you. To force someone into a slavery, they're looking at my chance, they throw you down and put you. The servant one is voluntary. To choose out of love for Allah subhanahu wa ta'ala and His Prophet sallallahu alaihi wasallam. To choose ibadah, servanthood. May Allah grant us to be servants. No one comes to Allah except as a servant. In the chapter on Sayyidina Isa, Jesus Christ, peace be upon him, Allah says, they called you Son of God. I don't know what they said. All of them, they're your servants, oh my Lord, and I am your servant. So
Reward who you like, you punish who you like. Everyone's servant. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nazim said in the summary of Ibn Arabi, I like to read spiritual books. I can't understand them, but I like to read them. Shaykh Nazim said the summary of Ibn Arabi, what is it? Don't leave servant. The most dangerous thing on the spiritual path when a person forgets they're a servant. When a person forgets their servanthood and begins to feel their lordly danger. They had Wahid al-Wujud, Wahid al-Shuhud. The oneness of existence, the oneness of witnessing. Some servants were taken to high stations of witnessing. And they might say something while they're in that, they say, hal state, but it's not the reality. Really, they're only witnessing something for as long as Allah wants them to see it. There was a person at the time of Mujaddidi al-Fithani, Shaykh Ahmad Sirhindi, Allah bless him. There was one guy, one murid, he wasn't coming to the Dargah anymore. Shaykh said, what happened to so-and-so? Go and ask. He came, that person, that murid. Shaykh said, where have you been? We miss you. He said, oh, my Shaykh, I don't need you anymore. Every night, I go to my seclusion and angels are taking me to the divine presence. I'm listening to their holy singing, divinely singing. Lost in that trance. I don't need to come here anymore. I reached. Shaykh said, oh, we miss you. You do one last favor for your poor old Shaykh. He took his pocket knife. All of us, we used to carry pocket knives before. It was that crazy. Like Hashem said in the Lebanese Civil War, Grand Sheikh wouldn't even let them carry a pocket knife. Carrying machine guns in the street. Nothing. Take this knife. Tonight, when the angels come to take you to the heavenly singing, this knife, take a piece of one of their ears and bring to me. He said, quite my Shaykh for the sake of old times, I'll do it for you. Came back the next day, oh my Shaykh forgive me. By what happened when they took me from my seclusion to the divine presence for singing, I did as you said, I took a little piece from the ear of one of the angels that came. I woke up, I was in the barn, in the stable, surrounded by dung and donkeys. And I had the donkey's ear in my hand. Difficult. Looking at a book now, it's hard to understand. Ye are as ye thinketh. Or ye are as ye think. You know, ye, Old English, ye means you. Ye are as ye think. You are as you think. Has good points in it and difficult, but thoughts. Where do thoughts come from? We have thoughts. I'm going to think good thoughts. How much you can control your thinking, where it comes from, like the wind going this way, going that way. Or
First thing Sheikh Nazim said to me, you can think whatever you like, good thoughts or bad thoughts, don't sign it. Just because you thought it doesn't mean it's true. We're asking our thoughts to be good ones, leads us to goodness. Good thoughts, he said, pave the way for good circumstances. Bad thoughts pave the way for troubles and bad circumstances. As much as you can do, but we're weak servants. Who has control 24 hours over the flow of their mind? What's playing there? Very difficult. I don't know. Anyone can do it. Maybe some kind of meditation for a minute or two, or don't sign it. The thing that seems to you a goodness might not be good. Allah says in the Quran, you might like something and it's no good for you. You might hate something and it's good for you. So you can't go by whether you like it or don't like it, whether it's true or not. You don't have the ability to distinguish. We don't know the result. Allah subhanahu wa ta'ala, everything is through his hands. Allah yakhluqu man yasha wa yakhtar. Ma kana lahu khiyara. Allah picks and chooses as he likes. You have no choice in the matter. I read one book also, he recommended to recite that ayat for Salat al-Duha every day. Allah yakhluqu man yasha wa yakhtar. Allah creates and chooses as he likes. You have no choice. Ma kana lahu khiyara. You have no choice. Therefore, servanthood. Adopt the way of servanthood. Keep your servanthood. No one knows the final outcome except Allah subhanahu wa ta'ala. Be busy on your servanthood as much as you can do, little or a lot. Shaykh Nazim used to say light clothes. No one complains about the weight of their clothes, but if you have to carry everything in heavy bags, you look for the first place to put it down and leave it. Keep servanthood as much as you can do, starting from young age up to old age. Keep it. Shaykh Nazim, all his life he was doing, as Prophet was doing. Prophet prayed all his life, he didn't leave it. We're in Vancouver, going to Vancouver. We were in Vancouver one time at a lecture by Sheikh Hashem at the University, Victoria, UBC, Vic. And some Wahhabis came into the audience. And when it was time for questions and answers afterwards, they tried to trick Sheikh Hashem, Allah bless him, and said, Allah says in the Quran to worship Allah until yaqeen comes, until certainty comes to you. You reach you're hearing the heavenly singing, and they want Shaykh Hashem to make a mistake, because I know what you mean to say. If you reach a station or in your spirituality, you don't have to pray anymore or do anything. No. That worship Allah until حتى ربك وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. Worship Allah until certainty comes to you. Some say when you reach a state of spiritual advancement, you don't have to worship anymore or pray. No, you must. He said that yaqeen means maut, till death. Till death. Keep your servant and do your life as best you can do it, and try and keep servant. That's the best advice, the best situation, the best position for human beings. Do your best. This is a short life. Seems long and endless, and so many problems and so many things. Soon it finishes. Soon it finishes. Where they went, where our parents went, where our grandparents went, where this one or that one. They're gone. Saw on the internet yesterday, 1,000 people died on Hajj this year.
When I was there, continuously they're bringing in janaza. Again, another janaza. They go there to die. No one knows. Keep servanthood. Keep servanthood. All your life I'm advising to myself. And I'll give the best results. Allah ya'lamu ya ta'ala. رأسنا كلام بلد من كلام الله عليك عزيز على كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يدعو إلى دار السلام. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما للنبي وتقديما فقامة شان شرفي وقال عز وجل من قائل مخبرا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي قال ان الاحرام في كل حال بين الصفا والمروه لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين ورسولنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطاهرين وصحبه الأكرمين ومن تبعهم هداهم من يوم الدين اللهم اهدنا وبارك فيما هديت وعافنا فيما عافيت وعافنا فيما توليت وبارك لنا فيما آتيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ويقضى عليك ويقول أن يذل من وليت ويعز من هديت تبارك ربنا وتعاليت ولك الحمد على ما قضيت استغفرك ونتوب إليك صلى الله على النبي وعلى آله وصحبه وسلم واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وانصرهم وعدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين وافتح أبواب السداد بعيد المدد إن الله لطيف بالعباد يا غارة الله يا غارة الله يا غارة الله يا غارة الله رب اجعل من الملك وليا اجعل من الملك سلطانا نصيرا وكان نصر المؤمنين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا محمد وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله محمد رسول الله. حي الصلاة حي الصلاة حي الفلاح حي على الفلاح. قامت الصلاة قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم محمد الله رجال ولا
رسول الله وخاتم المسلمين وكانوا بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. حياتهم يوم يلقونه السلام ودعوهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا. الله أكبر. سمع الله ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الرحمن أعوذ بالله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله واتقوا عليه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة ولهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. الله الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بيد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعلى كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بيد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعلى كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بيد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعلى كثيرا كثيرا. اللهم يسألك بنور وجهه العظيم الذي بلغ كان الشلاء العظيم وقال العظيم أن تصلي على مولانا محمد ذي القدر العظيم وعلى آل الإله العظيم بقدر ذات الله العظيم في كل أمة ونفس عدد ما في الله العظيم صلاة دائمة بدوام الله العظيم تعظيم لحقك يا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم الخلق العظيم وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك واجمع بينه وبينه كما جمعت بين الروح ونفس الله وباطنا يغدة ومنام وجعل يا رب الروح لذات من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك ربنا وتعالى ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي وعلى كل شيء قدير. سبحانك ورفعنك ربنا عليك المسير على رسولنا الصلوات. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك رسولك النبي الرحمة وعلى آله وصحبه وسلم عدد ما أتى بالمبجر بقلب ونفت بحكمة. اللهم يا من بيده خزائن السماوات والأرض من كل شيء كن فيكون أسألك أن تصلي على سيدنا محمد وعافني من الدين تغنيني من الفقر وترزقني على الواسع بارك فيه. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
سبحانك يا عظيم سبحان الله. على نعمة الإسلام والشرف لمن دائما الحمد لله. تعالى شأنه ولا إله إلا الله أكبر. من وعد لا إله إلا الله لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. على رب العالمين على الوهاب. الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وجاء أول يوم هذا السنة وأوسطه القرآن وآخره النجاة وجاء أوله رحمة وأوسطه اليمن وآخره تقريبا ومغفرة. الحمد لله تبارك وتعالى عظمته وخلق الشيء وخلق الشيء الموت واستعصى كل شيء مطلق. الحمد لله ساكن كل شيء بهيبة وعظمة كل شيء بحكمة يستهزئ بكل شيء في الغاية. صار في بيته ودود وشيء مجيد قالوا لما يريد على الفقر في تجيبه الله ثبوت بل الذين كفروا في تقديمه الله من ورائه مبين بل هو القرآن المجيد مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمنت بالله صدق الله ربنا العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا بحرمة ما أنزلت عليه سورة الفاتحة. سورة صل على سيدنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الصلاة. إقام الصلاة إقام الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. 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 سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم. الله اكبر الله اكبر. اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله. حي على الصلاه حي على الفلاح وقامت الصلاه وقامت الصلاه. الله اكبر الله اكبر. لا اله الا الله. الله أكبر الله اكبر. الله أكبر. الله اكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله اكبر. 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 سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله اكبر. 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 سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله اكبر. الله أكبر. الله اكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. الله اكبر. الله أكبر. الله اكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الله أكبر. الله اكبر. الله أكبر. الله اكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. الله اكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. Come on.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبسبب الجبروت الخالد وسلم ونصره فهذه أنت كرمتك وبرمتك لنا كثيرا نسألك يا الله يا سميع يا قريب يا مجيب يا سميع يا منتقم يا شديد الباب يا جبار يا قاري يا من المجلوب على جبار يا رب يا عثمان يا لك وتباركنا من الملوك لك أسيرا أنت جعل كيد من كاذب فينا في مكة من مكة بعائد عليه وفرد منها فرد واقعا فيها ومن نسب لشوقة الخدا جعله يا سيدي مساقا إليك وسلامتي وسيلا لديها اللهم بحقك يا عين صادق بنعم العدا ولطف الردى وجعل من كل حبيب فدا وسلط عليهم ماجد وانزلهم والغدا اللهم بدل شملهم اللهم فرج جمعهم اللهم خلل عددهم اللهم خل عددهم اللهم اجعل دائرة عليهم اللهم ارسل العذاب إليهم اللهم افرج مع دائرة الحلم واسلب مدد الإمهال ومن يدهم رجل مربط على قلوبهم ولا تبلغهم الأمال اللهم مزقهم كلهم مزق المزق ولأعدائك انتصار لأنبيائك ورسلك وأوليائك اللهم تسلم انتصارك لأحبابك على أعدائك اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا آمين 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 أول الأمر وجاء النصر فعلنا لا ينصرون آمين معين سين قاف حمايتنا ممن أخاف اللهم قنا شر الأسوأ ولا تجعلنا محلا للبلوى اللهم أعطنا ما نجاه فوق الأمل يا هو يا هو يا هو يا من بفضله لفضله نسألك العجل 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 إلى الإجابة الإجابة يا من أجاب نوحا في قومه يا من نصر إبراهيم على أعدائه يا من رضي يوسف على يعقوب يا من كشف ضر أيوب يا من أجاب دعوة زكريا يا من قبل تسبيح يوسف متى نسألك اللهم بأسرار أصحاب هذه الدعوات أن تتقبل ما به دعونا وتؤتنا ما سألناك وجزنا وعدك اللواء لعبادك المؤمنين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إن قطعت أماننا وعزتك إلا منك وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك إن أطعت الرحم يطعدت فأقل الشيء من غارة الله يا غارة الله يا غارة الله يا غارة الله سير مسيحة كان يؤذتنا يا غارة الله يا غارة الله يا غارة الله وجعلوا ورجل الله وجينا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سلام على نوح في العالمين استجب لنا آمين استجب لنا آمين استجب لنا آمين وقضي عذاب القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الصاحب التاج المعراج والعظيم العالم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب المرفوع والمشفوع المنقوش في الله والقلم سيد العرب والعجم جسمه المقدس المعطر المطهر المنور في البيت والحرام شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كافر القرآن مصباح الغلام جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرام والله واسمه جميل خادمه براق مركبه معراج السفر ستة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصود المقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين انيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين وحب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين سابق ابو قاسم وبكر المشرقين المغربين جد الحسن والحسين مولانا ولا الثقلين ابن القاسم محمد بن عبد الله نور بن نور الله يا ايها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه واله وصحبه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق خاتم لما سبق ناصر الحق بالأقوال إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره ومقداره العظيم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله
نصر دائنية الخطوط فرجع المسلمين الله يبعين وعافي المسلمين وانصر سلطان المسلمين بهذا أنزلت عليه سورة الفاتحة. قبل الله. يا رب